قد باش نقعدوا في دار امي فاطمه؟ ماني قلت لكم 3 جمعات. 3 جمعات والجمعة فيها 70، 7 في 3 21، أضربهم في 24 ساعة، يعني باش نعديو 504 سوايع عند مامي. وحناش باش نقعدو نعملو غادي؟ ما عندهاش لا تلفزة ولا انترنت، تي même pas عندها جنينة. 504 سوايع أضربهم في 60 باش نعرفو قد من دقيقة، يعني باش نقعدو 30240 دقيقة. معناها ماناش ماشيين للبحر، يعني بحر متاعك باش نخسروا 30240 دقيقة من حياتنا، هذه وحدها مش باش يسامحنا عليها التاريخ. إيناس، الياس، شنو؟ أمي شادة صحيح باش تشوفكم، تحبكم برشا راهي. حتى احنا نحبوها مامي، أما 3 جمعات quand même. أيا الأولاد، نحبكم تهنيوني عاد وما تعبوش مامي. راهو مش أنا ناكل برشا، يلزمني نحبيها قبل ما نمشي لدار مامي. 3 جمعات كاملين من غير همبرجر. باش نتوحشك، وانتم زاده الاولاد باش نتوحشكم. تحبوا فريت؟ او بابا جي، bye bye. دام ياسمين ما حبش تهبط لدار ماماتها. باهي هاي معاك. لا ماما ما نحبش، انت ما عندهاش ويفي. ياسمين يعيش بنتي، تحب مامي تتغشش؟ وانت تحبني انا نتغشش؟ en plus تبعثني المدينه تمشي انت بابا لفينيس، ما يجيش والله. Je te promets ال vacances الجايه نهزوك، اهبط عايش بنتي. لا مانيش هابطه. عادي لي شوفور. باهي مدام.